السلام عليكم البنات الزوينات الغزالات الخوت الحباب، مرحبا بكم في قناة عالم ام ملك ومنى. فيديو جديد كنتمنى يلقاكم بخير وعلى خير وصحة جيدة ان شاء الله. قبل ما نبداو هذا الفيديو لازم نصليو على النبي الحبيب، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين، عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم البنات ان شاء الله غادي نمشيو للمحمديه وغنشارك معكم النهير كي دوزناه، خليكم معنا حتى الاخر فضلا وليس امرا. البنات كما كتشوفوا دابا حنا كنتواجدوا في المحمدية، واول حاجة غادي نفطروا ان شاء الله. هنا راه جينا بكري، دابا راه 10 ديال الصباح، باقا الدنيا خاوية، جينا غير انا وبنتي. الناس اللي كيعرفوني ومتتبعات الزوينات اللي غيسولوني على منى ما قدراتش تفيق بكري، فيقناها ما قدراتش تفيق بكري، مشينا غير انا ومالك بنتي. من بعد ما فطرنا شدينا الطريق للبحر، اجواء اللي هي زوينة. كنصحكم البنات اللي بغى يدوز النهار ديالو زوين في البحر يجي في الصباح بكري، عرفتي واحد الاجواء اللي هي غزاله وزوينه. نتوما كتشوفوا البنات الاجواء كي دايرة، باقا الدنيا خاوية، الجو غزال. اللي بغى البنات يتريني، اللي بغى يدير la marche هنايا، هذا البحر الحمد لله فيه كلشي. بغيتي ديري ال basket، تلعبي الكره، ديري la marche، اي حاجة كاينه وزوينه، والدنيا باقا خاوية وكتاخدي واحد الراحة ديالك. خليكم معنا حتى الاخر فضلا وليس امرا. اللي كيشوف اول مرة القناة ديالي ما ينساش يتابونا معايا ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. هنايا البنات هانتوما خليكم تشوفوا هاد الاجواء اللي هي زوينة. دابا البنات باقا الدنيا خاوية، هانتوما دابا غادي نمشيو فين كيترينيو، فين كيلعبوا ال basket. عجبني هاد الاجواء ديال ال basket، انا كنحماق البنات على ال basket. هانتوما هنا كاينين عائلات محترمين مع وليداتهم مع عائلاتهم كيلعبوا، كاين اللي كيلعب ال basket، كاين اللي داير الكره، la marche، كلشي، كل واحد وشنو الهواية ديالو. يلا البنات خليكم مع هاد الاجواء الزوينة اللي دوزناها، وبغيت نشاركها معكم مع المتتبعات الغزالات اللي كيبغيو الفيديوهات ديالي. كنقول لكم شكرا لكم على الدعم ديالكم، على التساؤلات ديالكم، وعلى كنشكر البنات اللي تابوناو عندي ودخلوا عندي، شكرا لكم بزاف. وشكرا للبنات القدام اللي معايا من الاول البداية وباقيين معايا لحد الان، كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم. هنايا البنات هذا المكان اللي رائع بزاف. هنايا البنات هذه طريق المرسى، هذا المكان اللي كيتواجد فيه هذا ال restaurant على شكل bateau، اللي واحد المكان اللي هو غزال وكتحسي به بواحد الراحة. الصراحة هادشي غزال تبارك الله ما شاء الله وزوين. لقينا اليوم الحد لقينا هذا ال restaurant ساده، ولكن الاجواء ديالها على برا غزاله البنات، فنه كتحسي بواحد الراحة وانتيا في هذا المكان الجميل. صافي البنات من بعد ما شفنا هذاك المكان اللي وريتكم طريق المرسى، هنايا البنات حنا راه مشينا البنات وصلنا حتى للمرسى، ولكن ما صورتش في المرسى، وشفنا حتى المرسى غزاله تبارك الله. الاجواء ديال هذاك الشيء ديال الحوت تبارك الله، وديك الاجواء اللي في المرسى زوين، ولكن ما صورناش البنات في المرسى. من بعد ما رجعنا من المرسى دابا غادي نهبطوا للبحر، غنتمشاو على رجيلاتنا، ناخذوا كاين الناس بعض الناس اللي كتعوم، وهانتوما كيبان لكم راه باقي البحر خاوي. المهم البنات انا راه عجبني الحال بزاف، وعجبتني الاجواء ديال البحر في الصباح. دائما كنمشيو حتى لنص النهار، 2 ل1، ولكن هاد الخريجه اللي درنا انا وبنتي في الصباح كانت زوينة وعجباتني احسن من اللي كيخرج الواحد حتى لنص النهار. وهنايا نتوما كتشوفوا الاجواء زوينة. وصافي البنات من بعد ما دوزنا واحد النهار اللي هو زوين في البحر، دابا غادي نمشيو، راه ضرنا الجوع باش غنمشيو نتغداو، عينا الله يجعل البركة. هنايا في حدا البحر كاين هنايا الالعاب ديال الدراري اللي بغى يلعب وليداتو. وهنا دابا غادي نشدو الطريق ان شاء الله، غنمشيو على رجيلاتنا حتى نوصلوا نشوفوا فين غنتغداو. وهانتوما البنات من بعد ما دخلنا نتغداو، خدات بنتي بغات الدجاج، ولكن الدجاج الصراحة ما زوينش، ولكن البيتزا غزاله. الدجاج حيت حنا مولفين كناكلوا الدجاج في عين السبع، كاين الدجاج واعر حدا مرجان، الدجاج عندهم خطير. هنا الصراحة الدجاج هذا ما عجبناش، ولكن البيتزا راها غزاله البنات، البيتزا عندهم رائعة. وهنا كنقول لكم اللي عجبو la vidéo ما ينساش واحد ال like، واللي ما مابونيش عندي يدخل يتابونا عندي، والله يجازيكم بالخير على الدعم ديالكم، على les likes ديالكم، على التعاليق ديالكم اللي كتعجبني بزاف زوينة. وهنا كنقول لكم مع السلامة في فيديو اخر ان شاء الله. اللهم عافينا وعافيكم.